فريق من الباحثين العمانيين نجح في ابتكار طريقة جديدة لتلقيح النخيل بواسطة المعلق السائل بعد سلسلة أبحاث تم تطويرها في مركز البحوث الزراعية والحيوانية بقسم بحوث بستنة النخيل. هذه التقنية هي عبارة عن ابتكار من كادر عماني ابتكر هذه العملية، وأعتقد أنها هي العملية الأولى في العالم حقيقة، نفتخر بأن تم تطبيقها في عمان. يقوم الباحث هنا باستخلاص حبوب اللقاح التي تحفظ بالبراد، وعند الحاجة إليها تخلط بالماء، وبواسطة جهاز ميكانيكي يرش هذا المعلق على طلع النخيل في عملية لا تتجاوز الدقيقة الواحدة، وهي طريقة تتميز بالتوفير في كمية اللقاح المستخدم. نسبة حبوب اللقاح إلى الماء هي نص جرام للتر، وهذا اللتر كافي لتلقيح نخلة كاملة سواء فيها 10 عذوق أو زيادة، فاللتر واحد كافي. فهي عملية سهلة جدا، يعني ممكن يقوم بها أي مزارع بسيط، سواء بعملية الرش بالماكينة أو المضخة الكبيرة أو بالماكينة اللي هي المرشة الصغيرة. تنبيت النخيل كما يعرف محليا بهذه الطريقة يهدف إلى رفع إنتاجية النخلة وتحسين جودة الثمار، وبالتالي رفع المردود الاقتصادي من خلال تلبية الطلب المحلي والعالمي من التمور ذات الأحجام الكبيرة والجودة العالية. وتعكف وزارة الزراعة والثروة السمكية على نشر هذه الطريقة الحديثة بين مزارعي النخيل بالسلطنة، بما تحمله من ميزات تتمثل في انخفاض التكلفة وعدم الحاجة إلى تسلق النخلة لإتمام عملية التلقيح. لا، التقنية هذا زينة وسهلة، ما فيها تكليف ولا فيها شيء ولا فيها جهد، يطلع المواطن لفوق النخلة وينبت، تاخذ له وقت واجد. هذه التقنية زينة، ما تاخذ يمكن دقيقة دقيقتين بس. هذه هي التقنية تبنتها منظمات إقليمية ودول خليجية من خلال مشروع تطوير النخيل في دول مجلس التعاون الخليجي، ما يؤكد فعالية التنبيت بمعلق حبوب اللقاح، والتي جاءت نتائجها إيجابية ومماثلة للتلقيح التقليدي.